السلام عليكم متتبعي قناة ياسين الداخلة، تحية طيبة لكم جميعا. نتمنى إن شاء الله الكل يكون في تمام الصحة والعافية، وشكرا على دعمكم المتواصل. بصراحة يزيدنا قوة وشجاعة باش نجيب لكم ديما الجديد. اليوم أخبار سارة وبشرى لساكنة جهة الداخلة وادي الذهب. غادي نتكلموا على تجزئة ودادية معروفة بالمخازنية. كيف ما كتلاحظوا في هذا الفيديو هذا، التجزئة بقات فيها لمسات أخيرة كيف ما كتشوفوا، اللهم بارك. دايز الضوء كما كنلاحظوا، الواد الحار حتى هو، والهندسة المدنية، الأسلاك الهاتفية حتى هما دايزين، الضوء يعني حتى هو دايز، يعني كل شيء الأمور يعني كنلاحظوها اللهم بارك مزيانة. والتجزئة جات في موقع متميز. شحال من واحد طرح لي السؤال من قبل، لكن ما سمحتش الفرصة باش نصور هاد التجزئة. اليوم يعني فاش شفت أن التجزئة في اللمسات الأخيرة، قلنا خصنا نديرو فيديو باش الناس تعرف الجديد. كيف ما كتشوفوا هاد الأزمة ديال السكن اللي كتلاحظها مدينة الداخلة، غادي تكون هاد التجزئة يعني غادي تنفس علينا هاد المشكل هذا ديال أزمة السكن، اللي صراحة كتجي الناس باش تسكن وتشتغل هنا في الداخلة كتلقى المشكل ديال الكراء. وإن شاء الله هاد التجزئة كما قلت لكم غادي تنفس عندنا هاد المشكل هذا. بالنسبة للمسات الأخيرة ما بقى فيها إلا يعني الزفت. هما دابا كما كنلاحظوا راه كيصفيو الكياس باش ان شاء الله يبداو في العملية ديال الزفت اللي يعني الا كثرات غادي تشد تقريبا واحد 6 ايام ولا 7 ايام، يعني واحد الاسبوع. كيف ما كتشوفوا يعني التجزئة مزيانه، بقى فيها غير الزفت اللي غيدوزو، كلشي تبارك الله اللهم بارك، تبارك الله اللهم بارك. وكاين واحد التجزئة اخرى حتى هي على الابواب، حتى هي غادي تكون في الفيديو الموالي مباشرة. حتى اذا عملت لها فيديو ان شاء الله راه غادي نتكلم عليها ونعطيكم فيها ان شاء الله المفيد. المهم اخبار العاجلة والساره كما قلت لكم هي اللمسات الاخيرة ديال التجزئات المعروفة بالمخازنيه. ها انتم كتشوفوا في الفيديو وكتلاحظوا يعني التجزئة يعني تبارك الله كل شيء دايز، بقى غير الزفت. كيف ما كتشوفوا قريبه للطريق اللي غادي العقل. والموقع ديال هاد الوداديه ديال المخازنيه كتواجد بين النهضة واحد اللي معروفة بالنهضه 99 وعقار الشرق. يعني وعقار الشرق كما كتشوفوا قريب ليها يعني الطريق اللي غادي لفومبوير، يعني كتشوف في السور ديال المطار. وبالنسبة للمساحات اللي كتواجد في هذه الوداديه فهي كتكون بين 101 و 150، يعني كاين واحد ال série تما يعني من راس لراس فيه 150 متر، ما باقي فيه 101. بالنسبة للبقع كاينه تقريبا ازيد من 300 بقعة اللهم بارك، اللي غادي يعني غادي تعاون يعني مدينة الداخلة باش تخرج من الازمة ديال السكن. حنا كيف ما كنشوفوا ان التجزئة ديال الوداديه ديال المخازنيه يعني ان شاء الله غتكون قريبه للبناء. بالنسبة مباشرة ورا هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضر على واحد التجزئة اخرى اللي معروفة ان شاء الله، راني درت ليها فيديو غادي نتكلم عليها وغادي نعطيكم ادق التفاصيل، حتى هي غادي تساهم بشكل كبير باش نتجاوزوا هذه الازمة ديال السكن. واحد التجزئة تبارك الله اللي حتى هي اللهم بارك تجزئه مزيانه ومعروفة، القليل اللي مازال ما عرفهاش راه ان شاء الله غادي نحط لكم الفيديو ديالها باش تشوفوا اخر المستجدات. ديال هاد التجزئة هذه. المهم تنقلنا بكم عفوا الى عين المكان ديال تجزئه وداديه المخازنيه، يعني الكثير اللي ما عرفش اخر اخبار ديالها، حنا انتقلنا بكم لعين المكان باش تعرفوا الوداديه فين وصلات في التجهيز. نتوما كيف ما كتشوفوا راه بقى فيها غير اللمسات الاخيرة ديال الزفت.